دعشوش شنو كلبت البارح على الفيسبوك؟ ها سنفتح تونس وسنفتح تونس، عطاوكم الحاكم، ها اصطادوكم اصطادوكم، جيش وحرس وبوليسيه اصطادوكم كالفيران. اقسم بالله رقدوا عليكم aller-retour، وكان تحبوا تعديو بلانتيات يتعداو معاكم ويرقدوا عليكم. واسمعني، message لاي داعشي في العالم هذا واي واحد يخمم يحب يدخل لتونس، ريتها راهو تحبوا تربحوا الامن التونسي sur terrain قدام جمهوره، ضربتوا يا اخي. اسمعني، حتى تفتح تونس والله العظيم تفتح البوردودو اللي باش تاكلوا وباش تردوا. ايش حكاية حكاية شباب ياسر انا في صورة ماء، الله لا يقدر، الله لا يقدر. ربحتوا انتوما الجيش التونسي مثلا اللي هي حكاية صعيبة برشا، تلقاو الشعب التونسي راهو ضارب، راه ما عرفتش عليه، شعب اعزل contre جيش نظامي، راه تعرفها انت الحكاية ذي. وفي صوره مالي مستحيل قتلتونا نحن رجال تونس الكل حبطونا، ها سيد ثعلب الصحراء المجنونة، اقسم بالله عندنا ثعلب تونسية مجنونة وضاربه ضربه كلب، والله العظيم لما يعرفوكم في بعض، والله لما تجبدوا السلاح على بعض. ثعلب تونس عندك الحق انت ما تعرفش، نعطيك حكاية اخطاك من تونس وسايب عليكم من تونس، ما كنتش تدخلوا لها تونس، رانا شعب ضارب بطبيعتنا، وتحيا تونس وان شاء الله تونس غدوه خير، ويا ربي معانا يا ربي معانا، وتحيا تونس.